إذا الله وقف معنا خلص كله هين. إن شاء الله خير. إن شاء الله يا رب، إن شاء الله دائما يا رب، إن شاء الله خير. طول ما أنا بدي إياك وأنت بدك إياني تزبط الدنيا كلها، ما هيك؟ أنت بدك يعني؟ شو رأيك؟ ما بعرف. ما بتعرف، خليك لتعرف وجاوبني. طب وحياة يحيى. وحياة يحيى. شو بدك؟ شوف انت شو بدي. انت حلفتك. انت شو بدي؟ هذا اللي طلع معي؟ هذا اللي طلع معي. لك بحبك دخيل اللي خلقك، دخيل اللي خلقك. عصافير على الساعة 11 بالليل. حلو. عمري. عصافير على الساعة 11:30 بالليل. عصفورتي انت. عصفورتي وحلم حياتي. جلسة مصارحة بين حسين ومريم بسبب سوء التفاهم.